السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله اليوم ال20 معانا في دوره الكتاكيت، وزي ما حضراتكم شايفين المكان بدأ يصغر عليهم. فانا باذن الله يا اما بكره او بعده هكون دبحت معاكم الفراخ الكبيره وهاخدهم مكان الفراخ الكبيره علشان اوسع لهم المكان، لان هم ما شاء الله كبروا معانا. طيب انا امبارح حطيت معاكم اللي هو مضاد للسموم 2 سم على 2 لتر ميه، وبعد ما خلصوا الميه حطيت اللي هو الغسيل الكلوي ده على برضو 2 سم على 2 لتر ميه. فده انا ما حطيتهوش قدامكم في الكاميرا، يعني انا حطيته بعد ما خلصوا الميه اللي حطيت فيها مضاد للسموم. طيب ودلوقتي انا هحط تاني اللي هو المضاد للسموم 2 سم على 2 لتر ميه. وكمان يا جماعه في حاجه انا نسيت اقولها لكم امبارح، ان لما قلت له ان هم ملمومين على بعض وحساهم بردانين قال لي ده مش برد، دول عايزين يتهووا، يعني هتهولهم المكان شويه تخلي هوا جديد يخش المكان. فخلي بالكم يا جماعه، في فرق بين ان الكتكوت بردان وان الكتكوت مكتوم. عشان مكتوم دوت لا قدر الله بتبقى بتيجي في اكبر حاجه في الكتاكيت وبتموتها، او في الفرخ بتاعك وبتموتها، لان هو اكتر حاجه ما بتبقاش عارفه تتنفس. فنسمي الله. دلوقتي هبتدي اخد، بص هرجها الاول كده، وهبتدي اخد منها سنتي على كل لتر ميه. ده كده سنتي اهو يا حبايبي، هحطه هنا في لتر الميه. الازازتين دول يا جماعه لحد ما يخلصوا معاكم، هم يخلصوا خلال 3 أو 4 ايام. من كل ازازه بنحط منها مره في اليوم. وهنا سنتي على لتر ميه. عشان كده هحط لهم من هنا عشان يشربوا. نبتدي نحط العلف مع بعضنا. بصوا يا حبايبي، انا جبت طوبه تاني من دولت عشان اعلي بيها العلف، علشان امبارح انا لما زودت سقايه كانت حاجه منهم في الارض، فما كانش ينفع، لان هما بيعملوا فيها حمام وبعدين يرجعوا يشربوا منها بيتعبوا، فكده غلط. حاولوا ترفعوا الميه علشان ما يوسخوهاش الميه او الاكل. هنحط الاكل كده. وما تحاولوش يا جماعه تخلوا الاكل او الميه تحت الحراره على طول، يعني ما تحطوش حاجه تحت اللمبه او الحاجه اللي انتوا بتدفوا بيها علشان ما يسخنش ويتعبهم، هيتعب معدتهم. هم ما شاء الله النهارده حاسه ان هم فاقوا شويه على العلاج. فدي كانت حلقتنا النهارده يا جماعه، فيا ريت لو عجبتكم الحلقه فعلوا زر الجرس واشتركوا في القناه عشان يوصلكم كل جديد.